ها هما الحويجات اللي تقديت. هذا اللوز فسختو، جبتو فسختو. شوفوا الحبة قداش كبيبر وزويون، وحتى البنه بنين حلو المذاق ديالو. شفتوا كله كبير، واخا 80 درهم زايد، يعني ذاك الصغير كيدير 70 وهذا 80، ولكن زوين. انا خديت كيلو د اللوز، وخديت هذه هنا السرغينه زويونه، عطرها ليا، قلت له قادها ليا على حقها وطريقها بالزهر والعود، زويونه والزهر والعود والورد. وهادو قريعات خديتهم هادو على حساب الماء ديال زمزم، باش نديرو فيه الماء ديال زمزم. نشوف واش محلولة. هانتوما ها هي كتحل هكذا فلتاج. هانتوما باقا جديدة، باقا مسدودة. هادو غندير لهم واحد توشيات اخرين تتشوفوه من بعد ما نصايبهم. مازال غنقادهم. وخديت هادي ديالي لقيتها مثقوبه، تقبات كتخرج، مشيت خديت هادي كانت عندي في الفضي، دابا خديت هادي في ال doré. خديت الكركاح هذا ديال الملوزه، بغيت نصايب الملوزه، وهذا باش نزوق به، هذا الصحيح. خديت الزبيب كحال، خديت اللوز effilé، خديت هادو على حسب التمر والبخور، وخديت ليهم هادو، خديت معاهم هادو نوريكم، خديت ليهم هادو هاد التويشيات هادو على ود هاد الميكات. خديت في الصفر، وخديت هادو هاد الصويكات هادو حتى هما غندير فيهم شي motif هنايا. المهم غنقاد داكشي من بعد، يعني هادي غير عاد غنزوقهم، باقي ما زوقتهمش. حاولت ناخذ ناسق الالوان مع سميتو القراعي ومع هادو. خديت هادو حتى همايا في الذهبي، خديت هاد التويشيات حتى هما في الذهبي، خديت هادو باش نزوق التمر. هادي نكهة ال pistache، صباغه كحلة، خديت هادو حتى هما على ود التمر باش نزوق التمر. هادي الصباغه بيضة باش ندير بها العجينات الشكلاط، وهادي الصباغه كحلة والشكلاط المر. وخديت حتى هاد الكويسات هادو د الحليب حتى هما غندير فيهم شي motif هنا. المهم انا نقادهم، المهم دايرة شي افكار في راسي. ما الزهر الكليكوس والتمر، هذا التمر خديت التمر ها هو، خديت المجهول، خديت ال qualité الزوينة، النوع الزوين اللي في السوق هو هذا، كيدير 2400 ريال الكيلو، 220 درهم هو اللي غنعمرو، غنعمرو باللوز وبهذا الشيء اللي خديت. المهم غنقاد داكشي تنقادو نشاركو معاكم. صافي هادو هما الحويجات اللي تقديت. بالنسبة لهادو دايرين 4 دراهم، هاد الصويكات هادو دايرين درهم، هادي فيها 100 حبه دايرة ب 15 درهم، الكويسات هادو ب 50 درهم، والقراعي دايرين 8 دراهم القراعه هادو. صافي هادو هما. وهادي خلاص المرشه، هادي خديتها ب 70 درهم. صافي تنقادهم ونشاركهم معكم. يلا bye bye عليكم.